بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، بداية، الإنسان كائن متحرك، وهذه الطاولة كائن ساكن. ما الذي يحرك الإنسان؟ الحقيقة يحركه أو تحركه حاجته إلى الطعام والشراب، فالإنسان مفتقر إلى الطعام والشراب لبقاء وجوده. الإله الصمد وجوده ذاتي، أما الإنسان مفتقر في وجوده إلى شيء خارج عنه وهو الطعام والشراب. فالإنسان مفتقر إلى الطعام والشراب حفاظاً على بقاء وجوده كفرد، ومفتقر إلى الزواج حفاظاً على بقاء النوع، وقد لا ينتبه لهذه العلة، أما هو يرغب بالزواج، أما حينما يتزوج هذا النوع البشري استمر. لو توقف الزواج انقرض النوع البشري. هذه الحاجة الثانية. والحاجة الثالثة طبعاً أكل وشرب وتزوج وأنجب، في عنده حاجة ثالثة سماها علماء النفس تأكيد الذات، يعني يريد بعد أن أكل وشرب وتزوج وأنجب أن يشار إليه بالبنان. هذا أول مهندس، هذا أول طبيب، هذا ملياردير. هذه الحاجة الثالثة تأكيد الذات، التفوق. الحاجات الثلاثة متوافرة في أعلى مستوياتها في الدين. الدين متوافق مع الفطرة، فالحاجات الفطرية في الإنسان يمكن أن تكون ضمن الدين. فالله عز وجل سمح لنا أن نأكل ونشرب. الطعام والشراب الأنبياء يأكلون ويشربون، بل من علامات بشرية الإنسان كانوا يأكلون الطعام. هم ليسوا آلهة. ما الدليل على أنهم ليسوا آلهة؟ مفتقرون في وجودهم إلى الطعام والشراب، ما بيكفي. ويمشون في الأسواق ومفتقرون إلى ثمن الطعام والشراب، إلى العمل. كانوا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. فعلامة ضعف الإنسان وعلامة افتقاره إلى الواحد الديان أنه مفتقر في وجوده إلى الطعام والشراب، ومفتقر أيضاً في نسله إلى الزواج، ومفتقر إلى تأكيد ذاته في التفوق. هذه حاجات أساسية موجودة عند الإنسان. الآن كلمة علة وجوده، لماذا أنا في الدنيا؟ يعني أحياناً أب يرسل ابنه إلى باريس لينال الدكتوراه من السوربون، هالمدينة الكبيرة العملاقة المترامية الأطراف، مدينة فيها تقريباً ملايين. هذه المدينة فيها مباني، فيها مؤسسات، فيها دور له، فيها دور سينما، فيها مسارح، فيها كنائس، فيها أحكي 10 ساعات. لكن هذا الطالب علة وجوده في هذه المدينة شيء واحد: نيل الدكتوراه فقط. فالبطولة أن تعرف لماذا أنت في الدنيا، لتعرف ما علة وجودك. تلاقي الشخص هذا شيء مألوف، بينشأ، بيبلغ، بيكبر، بيتزوج،
بكل له حرفة، قد يكون موظف، قد يكون طبيب، قد يكون محامي، قد يكون مهندس، قد يكون تاجر. فهو يكبر ويكبر، بيرفع دخله، بيأخذ اختصاص، بيخضع لدورة، بيرفعه، بيوسع بيته، بيغير أساس بيته، يعني دائما في تطوير. هذا الذي حصله في عمره المديد 85 سنة، شوف، غير بيته، غير سيارته، وسع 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 وسع، أخذ بيت بالمصيف، أخذ بيت على البحر، عمل سيارة ثانية احتياط للسفر، وازنة. يعني بيجي الموت بشلحه كل شيء حصله ب85 سنة بثانية واحدة، وقف القلب. العمارة ما عادت له 80 طابق. واحد بالشام بيملك فندق بباريس 80 طابق كومبليت، دائما عم معبى كله. فتملك فنادق، تملك متاجر، شركات عملاقة، دخلك فلكي، لك أرصدة بالبنك كبيرة جدا، لك مكانة، بتحتل منصب رفيع. هذا كله لما القلب يوقف بتخسره بثانية واحدة. العقل البشري، العقل أن تعد بهذه الساعة. والله مرة شيعنا قريب، يعني بعرف أنا مستوى حياته، يعني البيت ب10 ملايين، ب5، ب7، ب15، بيته حقه 180 مليون، 180 مليون، بيته 450 متر، شيء بيحير العقول. هو تاجر تحف، في تحف طولها للسقف حقها مليون، شيء يفوق حد الخيال. مات بيوم مطير، وأنا كنت أنه هو والد صديقي، مات بيوم مطير. فتحوا القبر، في مياه سوداء، يعني مياه مجاري، فلتان، قناة مجاري على القبر. فسألوا ابنه شو ساوي؟ قال له شو ساوي؟ حطوه. شو ساوي؟ أنا كنت موجود. قول يا رب، هالرفاه يلي يفوق حد الخيال مصير من القبر. فأنا بقول ذكائك وعقلك وحكمتك وتفوقك أن تعد لهذه الساعة، لأن القبر قد يكون روضة من رياض الجنة، وقد يكون حفرة من حفر النيران. فأنا بقول بطولتك أن تعيش المستقبل. اسأل 1000 شخص، لك أنا مهندس ودرست بمصر، بيحكي عن واقعه وعن ماضي، لكن ما في بال1000 واحد بيعيش مستقبله. أنا يا ترى بموت بهالبلد، بموت بمرض، بموت بحادث، بموت موت طبيعي، بيكونوا أولادي موجودين، أولادي كلهم مسافرين. يعني والله بعرف، يعني هيئة، أسرة بالشام تملك أضخم المعامل، شيء غير معقول دخلها. يعني صدف أنه كل أولادها مسافرين وماتت، ما في إنسان مشي بجنازتها إلا عندهم خادم. هالمكانة الرفيعة، هالدخل الفلكي، هيك صار. فأنا بقول بطولتك، ذكائك، عقلك، تفوقك أن تعيش المستقبل. المستقبل في حدث خطير من بيت، وأنت رب البيت، ولك مكانة كبيرة، وعندك بنات ولهم أزواج، وعندك أبناء ولهم زوجات، ولك مكانة رفيعة، وأنت يشار لك بالبنان، أنت رب الأسرة، وأنت عميد الأسرة، وأنت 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 وأنت. وقف القلب، تعال لا البيت بيتك. أيام واحد بيكون عنده مقتنيات ثمينة، ما في واحد ما عنده كم شغلة غالية كثير، وضعها بمكتبه ومعه المفتاح، وما حدا بيقدر يأخذ المفتاح منه. مقتنيات غالية، أحياناً شغلات تحف، هيك أشياء ذهبية مثلاً،
ميداليات، هي مقتنيات. هي الخزانة هي اللي فيها مقتنياته بعد الموت تفتح وتؤخذ وينتهي كل شيء. فأنا بقول بطولتك، ذكائك، عقلك، حكمتك، محبتك لذاتك، كل هالمشاعر هي تقتضي أن تعيش هذه اللحظة. من هنا جاء البطولة أن تعيش لحظة المغادرة، لحظة المغادرة. فالمؤمن يعد لهذه الساعة عدتها، وهي بطولته، وهذا تفوقه، وهي حكمته. عاش حياته كلها، عاش المستقبل، المستقبل في موت. لذلك أكثروا، النبي الكريم يقول أكثروا ذكر هادم اللذات، مفرق الأحباب، مشتت الجماعات. عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارق، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. من هنا يقول الله عز وجل: ولنبلونكم. الابتلاء هو الامتحان. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الحقيقة أنه في عنا ابتلاءات كثيرة جدا، هذا أحد الابتلاءات. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بعضهم قال وإنا إليه راجعون بها إلى الله. لذلك قالوا: من لم تحدث المصيبة في نفسه موعظة فمصيبته في نفسه أكبر. من لم تحدث المصيبة في نفسه موعظة فمصيبته في نفسه أكبر. يعني الإله العظيم ما الذي، لماذا يسوق لنا بعض المصائب؟ هو بحاجة إلى أن يسوق لنا المصائب؟ مستحيل، غني عنا. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد في ملكي شيئا. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص في ملكي شيئا. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم وقفوا على صعيد واحد وسألني كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك في ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا غمس في مياه البحر. ذلك لأن عطائي كلام وأخذي كلام. الشاهد الدقيق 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 آخر فقط: فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. إذن علة وجودك في الدنيا الابتلاء، الامتحان. أنت ممتحن فيما أعطاك صحة. هل أنفقت هذه الصحة في طاعة الله أم في لعب النرد لك للساعة 3 بالليل؟ بس 3 مرات غلبته، ما شاء الله، شو التفوق هذا؟ نرد. ومن لعب النرد كما قال النبي الكريم فكأنما غمس يده في دم خنزير. في حديث شريف عن النرد للساعة 3 بالليل، شو طلع منها؟ يا لعب شد، يا لعب نرد. أنت أغلى شيء عندك الوقت، لأنك وقت. أنت بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منك. فالبطولة أن توظف هذا الوقت. أخواننا الكرام، هذا الوقت إما أن ينفق إنفاقاً استهلاكياً أو أن ينفق إنفاقاً استثمارياً. الإنفاق الاستهلاكي كما يفعل معظم الناس: يأكلون ويشربون ويسمرون ويسهرون ويتنزهون بدون ضوابط، ثم يفاجؤون بالموت. يعني ممكن تستيقظ كل يوم كاليوم السابق على طول
في يوم في طارئ بدك نغزة، إيدي عم تجعني مثلا، ما في إنسان بيطلع من الدنيا إلا من خلال بوابة. كيفك بالمطار أنت في جيت بوابات خروج وكل واحد منا له بوابة. هذا قد يكون موت طبيعي. قال لي واحد شو الفرق بين القتل والموت؟ قلت له بلورة كهرباء شعلة، إما أن تمنع عنها التيار بالمفتاح، هذا الموت، أو تضربها بمطرقة بتكسرها، فلما كسرت البلورة ما عادت تقدر تستقبل الكهرباء. فالموت تكسير البلورة بمطرقة، الموت قطع التيار، والقتل تكسير البلورة بالمطرقة، هذا الفرق. ففي للحياة نهاية. أنا بقول بالبرمجة العصبية اللغوية قاعدة رائعة جدا: ابدأ من النهاية، ابدأ من المغادرة. هلأ أنت بتوفق كل نشاطك مع المغادرة. كنا بالجامعة وعندنا دكتور بعلم النفس من كبار الدكاترة، إجا موضوع الذكاء، والذكاء 80 صفحة بالكتاب. قال بتحبوا لخصكم الذكاء كله بكلمة واحدة؟ قلنا له تفضل. قال التكيف. الذكاء هو التكيف، تتكيف مع الموت، تتكيف مع المغادرة، تتكيف مع القبر، تتكيف مع التقدم بالسن. بالشباب في قوة كبيرة، بس في وقت تلاقي يعني بيقول لك أنا عندي أولادي. أخي كم ولد في عندك؟ والله 8 و3 بنات، 2 مزوجات. بيتقدم بالسن، وين؟ والله عند ابني واحد، كان ابنه عنده صار هو عند ابنه. هيك الحياة تقريبا. فهو البطولة أن تعيش المستقبل، أن تعيش سن الضعف أحيانا. هذا إذا كان واحد كمان خريف مشكلة كبيرة جدا. والله يا أخوان مر معي نص، ما حأكون حديث شريف، لا، بالأثر: من تعلم القرآن متعه الله بعقله حتى يموت. ما بيخرف يعني، إنه الدماغ عضو، والعضو الذي يعمل لا يضمر. قاعدة: العضو الذي يعمل لا يضمر. ما دام بتصلي أذن الفجر، لا ما أذن الأذان، هذا الأذان أول، الثاني الفجر على الثاني، في نشاط ذهني. وقف ليصلي، أول ركعة قرأ الفاتحة وسورة، والثانية. أما الثالثة الظهر ما في سورة، في نشاط. مرة قال لي طبيب، كانت والدتي مريضة الله يرحمها، قال حاكوها. أنا ما فهمت شو هالتوجيه. قال لي بس تحاكوها بدها تجاوب، لما بتجاوب يعمل الدماغ، بس يعمل بيتنشط. قلت المؤمن ما دام بيصلي في نشاط دائم، عنده 5 أوقات وكل وقت ركعات معينة، وأول ركعة مع سورة، وثاني ركعة مع سورة، الثالثة بلا سورة، بعدين قعود أول، قعود ثاني، تحيات، صلوات على النبي. الصلاة وحدها فيها نشاط. فالعضو الذي يعمل لا يضمر، العضو الذي يعمل لا يضمر. فلذلك أخواننا الكرام، الإنسان بده يعيش مستقبله، وأخطر شيء بمستقبله مغادرة الدنيا. العاقل والذكي والمتفوق والفهيم والناجح بحياته، بالمناسبة بتقول ناجح، النجاح محدود. إنسان بينجح بجمع المال، ناجح اسمه، أو بينجح باستلام منصب رفيع، كمان ناجح، أو بينجح بأسرته، كمان ناجح، أو بينجح بتجارته، كمان ناجح. أما الفلاح أن تحقق الهدف الذي خلقت من أجله. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فالفلاح أن تحقق الهدف من وجودك، أو أن تحقق الهدف الذي خلقت من أجله. فالبطولة الإنسان يكون فالح، والعوام تستخدم هذه الكلمة: فلان فالح، حقق الهدف من وجوده.
والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.